إلى سائق الأجرة الذي اختلفت معه حول قيمة المشوار ومضى دون أن يأخذ أجرته. آسف يا صديقي، وآمل أن يصلك اعتذاري وأنت هناك في المغرب البعيد. لم يكتفي نبي الله صلى الله عليه وسلم بأن يخرج بطنه اعتذارا من لكزته لصاحبه ليقتص منه، بل قال: اللهم أيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له طهورا. عمر على المنبر يعتذر عن عزله لخالد بن الوليد، ومن قبلهم قال إخوة يوسف: يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. الاعتذار ثقافة عالمية، إمبراطور اليابان نيكسون كلينتون اعتذروا لشعوبهم. أما الشعوب العربية فتفيق على اعتذار فهمتكم. أنا فهمتكم وفهمت الجميع. بعد أن أدركه الغرق. وهنا في الطرقات نأسف لإزعاجكم. جميلة هي الاعتذارات، وقاسية عندما تنكأ ذات الجرح وتعيد ذات الخطأ. مع السنوات أدركت أن الاعتذار لا يسقط الهيبة. أجمل الاعتذارات ما كان في موطن قوة، أن تعتذر لطفلك، لزوجك، لتلميذك، لعملك، لشعبك، أن تعتذر لنفسك. بشجاعة يخرج الرياضي ليعتذر لزميله، أو رئيس النادي ليعتذر لجمهوره، لكن هناك من الكراسي ما تتعالى وتترفع عن الاعتذار. يأتي المطر ويخطف معه أرواحا ضعيفة، والذي وضع على كرسي المسؤولية لا يملك شجاعة الاعتراف. نتذكر النكبة والنكسة وأعواما أخرى، ويغيب الجاني، وعلى الشعوب أن تتحمل الأخطاء دون سؤال. آسف لك يا رب عن كل موقف وجدتني فيه أتستر عن عبادك وأغفل عن عينيك التي لا يفوتها شيء وإن دق. آسف لك والدي ترحل فجأة دون أن أودعك، وأظل العمر كله متأخرا عن الكمال الذي أردته لي. آسف لك أمي عن انتظار وقفتي خلف الباب متى أعود، وفي كل مرة آتي متأخرا عن فرحتك. آسف لك صغيري تكبر فجأة وأنا البعيد عنك. آسف لزوجي التي انتظرت كلمة جميلة فنامت مجهدة قبلها. آسف للرجل الذي لوحت له معتذرا عن إغلاق الطريق عليه بسيارتي، ها أنا ذا أشعر بأن تلويحة اليد لا تكفي. آسف للخطيب الذي صدقت ما نسب إليه وأدركت بعدها أن الأقوال أحيانا تأتي عارية. آسف لأستاذي الذي علمني الحرف الأول ثم كبرت دون أن أقول له شكرا. آسف لتلميذي الذي لم أقبل عذره قبل 20 عاما فأخرجت من القاعة، وللآخر الذي قابلني بحماس ورغبة فكانت ملامحي أبرد من حضوره، للشرطي الذي رفعت صوتي عليه في السجن، للصديق الذي لم أستطع مساعدته، لقول قلت دون تمحيص، لفعل عملت دون تركيز. آسف لشاب كان صوتي دون طموحه، دون تطلعاته. آسف لتأخري في الاعتذار، وأن آتي معتذرا خير من أن أحمل أخطائي ثقيلة في قلبي. آسف عن آسف قلتها لا تحمل مثلث التوبة، الندم والعزم على التصحيح وتحمل المسؤولية. مرة أخرى آسف يا صديقي سائق الأجرة.